السلام عليكم، أنا الاسم ديالي أيمن شقرون، الأخ المتوفى عبد الله المخترع عبد الله شقرون. الحمد لله خي هذا النهار هذا يوم الجمعة موافق 6 نوفمبر 2015 توفى وفاة طبيعية ولله الحمد. مات الحمد لله ضحك بخير بصحته بعافيته، ما كاين حتى شي حاجة. يعني أي واحد قال شي أقاويل من غير هذا الشيء هذا، مثلا أنه انتحر أو لا عمل أو لا صنع أو لا هذا الشيء هذا غير أكاذيب. أنا الأخ ديالو معاكم وكنقول لكم الحقيقة اللي كاينة، وهذا الشيء ما كان. الله يجازيكم بخير. وكنقول للصحافة اللي كاينين آخرين أنهم ما يبقاوش يخرجوا أي إشاعات كيف ما كانت يثيقوا بها. يعني إلا كاين شي حاجة يمشيو عند المصدر الحقيقي، ما يمشيوش يسمعوا الأكاذيب والأقاويل من عند ناس آخرين. الله يجازيكم بخير واحترموا الحرمة ديال الميت وطلبوا معاه الرحمة والغفران إن شاء الله.